اول اغنية عزفتها اول ما ردت اتعلم اورج سنة 87، ماكو، كان اورجات غاليه، يعني سعر الاورج سعر راتب كامل. الاورج البسيط طبعا، الصيني، الهونغ كونغ، رايتمتك 2 كوري، فما كنت اقدر اشتري. كان سعره اني راتبي 75، هو سعره تقريبا 80 الف بالاسواق المركزية او 100 الف بالاسواق الحره. فتعلمتها على بيانو صغير، فكانت الاغنية اهواك، عزفتها على مقام الكرد، ما اعرف انا قبل كرد وهذا، على درجه الصول اللي هو هذا. هاي سبق وان عشرات المرات انا نشرتها، هاي هي نفسها. الاغنية يعني من البداية للنهايه، فشلون عزفتها ذاك الوقت.